حبايتين بصل. الحكم الثاني فلفل 2. الحكم الثالث تعالي فيصل، شكرا. ندى قومي نفذ الحكم ندى. خشمك عاد لو بس نايمة نومة النسوان، خرب هيج حظ. قسما بالله اقوم مع احتراماتي اللي يعني هماتي هسه اجيب العيد لو دا احكي والله. شلون يسوونها مال بوسه؟ يا ولد قومي نفذي نفس الاوادم، قومي. انت مو مستحي على وجهك بعد شيء؟ ما انت شايف حرمة نايمة نايمة ومنسدحة. من هي حرم؟ من هي حرمة؟ انا حرمة، انا حرمة. انت قومي، تقوم حرمة، بس قومي. انا امنية حرمة. حياتي، تدرين شغله، انا من عرفتك لهذا اليوم امنية حياتي واحد يوقفني بالشارع ويقول لي هاي تصعد وياها ندى حلوة، امنية حياتي ولا واحد. كل من اقول لك الحياة بالعراق عندي شنو عبارة شنو؟ اقول لك هاي ندى الخبله وين؟ كلها قسما بالله. اقول لك انا بقى شيء، ها استنى. الحكم اقول لك الاول. اخرس، اقول لك انا بقى على حاجة. اقول لك شد حلقك، وهذا القميص اللي لابسته مال سعاد، شو اسمه، سعاد العبد الله بالسبعينيات، تشققينه وتسكتين. وانك واحد من يلبس قميصه بالكتافيات، خرب ذوقك، شنو الذوق الخايس؟ حسافات الله منطيش هالشعر، انا مستحسف هذا الشعر بيك والله. الحكم الاول البصل، الحكم الثاني هيفاء وهبي بوس الواوا، تقلدينها على شرط نفس الشيء. طب اسمع، اريد guest يدخل ويانا، نريد نجيبه. هيفاء وهبي اريد. طيب okay، انا ابي نيف السيد، خلي حد يدخل نيف. نفذ الحكم بعدين نفذي. يا يا.